السلام عليكم يا صبايا، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتوا عم تشوفوا الفيديو. بعرف طولت كتير كتير، طولت كتير لنزلت فيديو، بس والله صار معي كتير كتير ظروف، والله انشغلت. توفى ابن حماي بحلب، عمل حادث، الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة، وفتحنا له عزا بالبيت هون. وشفتوا يعني في عالم بتروح بتجي، فمشان هيك والله يعني ما حسنت انزل ابدا فيديو، ما فضيت. وخلص العزا وانكسرت ايد بنتي، واجاني كمان ابن حماي من بورصة، يعني صار يعني انشغلت كتير كتير بعد العيد، ابدا ما فضيت. والله ابن حماي توفى، عمل حادث على الموتور ورأسا مات يعني. اي والله ايش بدنا نساوي، الحمد لله رب العالمين، كلياتنا على هالطريق. الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. عنده صبي بنت والله بيزعلوا، الله هيك يصبر ولاده ويصبر مرته. ايش بدنا نساوي، كلياتنا على هالطريق. اي والله. هلا الملوخية جبناها نقيناها والله، اشتريناها يعني هيك كيس مغلف بيجي 350 غرام، بتجي 80 ليرة سعرها. اللهم صل على النبي. نقيناها وغسلناها وجهين لأن اجت كمان فيها تراب، فواحد يعني ما بيقبل ياكلها. ايه والله هي مرت عمي هي اللي عم تغسلها. ايه وحمصتها، قلت لها حمصي لي اياها بس اول تحميصة مشان اصور اخذ لقطة وبعدين انا بكمل. ام والله حمصتها، ما حكيت شي. وعم امبارحة يعني على حظي، قاعدة التصوير عندي انكسرت، كنت عم بصور ولا ما الاقي غير انكسرت. ما بعرف شلون انكسرت، ما بعرف. بقى لجوزي يزبط لي اياها، يلزق لي اياها، ما بعرف شو يعمل لي فيها. هلا هون بعد ما حمصت الملوخية خلصتها، حطيت لها ملح الليمون وملح وكعبين ماجي، هيك انا بحبها، ما بحب اكتر ملح ولا ملح الليمون لاني في جنبها ليمون بتعرفوا، الماجي للنكهة والله. إيه انتو شلونكم يا صبايا؟ طمنوني عنكم، والله اشتقت لكم كتير، اشتقت انزل بس والله كنت مشغولة ما عم بفضى. وهلا هيك وصلنا مع بعض لنهاية الفيديو، لا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، تحطوا لي لايكات، تعليقات كتير حلوة مثلكم. سلامات صبايا، بأمان الله.